الصمد. حبيبي يا محمد يا صادق البلوان، يا مؤيد من الفضل الصمد. يا صادق المقال يا ذا المقام العلي، يا صادق المقال يا ذا المقام العلي. يا من أباه ربي في الطيب الأفعال، يا من سريت ليلى وصاحب جبريل، يا من سريت ليلى وصاحب جبريل، يا من سريت ليلى وصاحب جبريل، يا من سريت ليلى وصاحب جبريل في المسجد الأقصى في تلك الليلة، في تلك الليلة. يا محمد بجمع المرسلين كنت فيهم إماما وكانوا مقتدينا. يا محمد بجمع المرسلين كنت فيهم إماما وكانوا مقتدينا. صليت يا محمد بجمع المرسلين كنت فيهم إماما وكانوا مقتدينا. يا محمد بجمع المرسلين كنت فيهم إماما وكانوا مقتدينا. وما بعد الصلاة تلك للسماوات، وما بعد الصلاة تلك للسماوات، وما بعد الصلاة تلك للسماوات، وما بعد الصلاة تلك للسماوات. قراء في رب العالمين، كما سريت ليلى وصاحب جبريل، كما سريت ليلى وصاحب جبريل، يا من سريت ليلى وصاحب جبريل، كما سريت ليلى وصاحب جبريل في المسجد الأقصى في تلك الليلة، في تلك الليلة. يا محمد يا صادق البلوان، يا أحمد يا مؤيد من الفضل الصمد. حبيبي يا محمد يا صادق البلوان، يا أحمد يا مؤيد من الفضل الصمد. يا صادق المقال يا ذا المقام العلي، يا صادق المقال يا ذا المقام العلي. يا من أباه ربي في الطيب الأفعال، يا من سريت ليلى وصاحب الجبريل، يا من سريت ليلى وصاحب الجبريل، يا من سريت ليلى وصاحب الجبريل، يا من سريت ليلى وصاحب الجبريل في المسجد الأقصى في تلك الليلة، في تلك الليلة. بمجد وسرور وفوق سدرتي وأنس وحضور لقدس القدرة، بمجد وسرور وفوق سدرتي وأنس وحضور لقدس القدرة، بمجد وسرور وفوق سدرتي وأنس وحضور لقدس القدرة، بمجد وسرور وفوق سدرتي وأنس وحضور لقدس القدرة. يا إلهنا وقد ملك المنى، يا إلهنا وقد ملك المنى، يا إلهنا وقد ملك المنى، يا إلهنا وقد ملك المنى. من حباه ربي بالطيب الأفعال، يا من سريت ليلى وصاحب الجبريل، يا من سريت ليلى وصاحب الجبريل، يا من سريت ليلى وصاحب الجبريل، يا من سريت ليلى وصاحب الجبريل في المسجد الأقصى في تلك الليلة، في تلك الليلة. حبيبي يا محمد يا صادق البلوان، يا أحمد يا مؤيد من الفضل الصمد. حبيبي يا محمد يا صادق البلوان، يا أحمد يا مؤيد من الفضل الصمد. يا صادق المقال